رجعنا معكم في تونسي عالمي tout de suite مع le réseau ATLATUGE و l'OIM. Donc ضيفتنا ايناس هنشيري، مرحبا بك ايناس. عايشك. مرحبا يا لالا. Alors ايناس، لو كان نحكيو على le parcours نتاعك، كيما قلت انا بكري، صحيح انت توا avocate fiscaliste، ولكن ال formation نتاعك initiale c'était Polytech, non? Exactement. أنا j'ai fait l'école polytechnique نتاع تونس. عملت prépa في ال Mont-Fleury، maths sup maths spé، بعديك عملت l'école polytechnique تاع تونس. بعديك طلعت لفرنسا باش نخدم. خدمت à la fois في finance de marché pendant 3 ans، ومن بعديك خدمت plutôt في l'IT SAP، c'est un logiciel d'entreprise. خدمت عند Alstom، والفترة هيك الكل نخدم وكنت عندي في قلبي، قعدت لي في قلبي اللي أنا كنت ياسر نحب نكون avocate. ما عملتهاش المرة الأولى في تونس، ما نعرفش علاش، وقعدت لي هكا ورجعت لي أكثر وقت اللي مشيت لفرنسا، على خاطر le droit il est un peu partout ونحسوه أكثر كي نبداو لبرا، parce que لازم نردوا بالنا على أي حاجة نعملوها أو نقراو في القوانين وكل. Donc قررت اني j'explore هال rêve هذايا. جيت من الاول خذيت quelques cours en parallèle من الخدمة نتاعي، juste باش نشوف شنو، par curiosité من الاول. بعد tellement عجبتني، خذيت vraiment des vrais cours، c'est-à-dire قيدت في السوربون mais à distance، نخدم ونقرا en parallèle pendant 3 سنين. خذيت licence، ومن بعد ديك comme tellement عجبتني وقررت اني كهو معناتها يلزمني نبدل الاتجاه نتاع الخدمة نتاعي ونعمل حاجة vraiment نحبها. وقفت الخدمة وعملت الماستر نتاعي الاول، ومن بعديك خديت ال barreau، وبعديك عملت ال master 2، ومن بعديك bien sûr l'école d'avocats، خاطر une fois تاخذ ال barreau يلزمك تعمل عام ونص في l'école d'avocats. عملت l'école d'avocats، وتوا عندي 6 سنين نخدم en tant qu'avocate fiscaliste في فرنسا. ال domaine ياسر يعجبني، والخدمة هذه me passionne beaucoup، وفرحانه ياسر اللي نجمت وكانت عندي ال possibilité هذه زاده اني نبدل، اللي هي زاده grâce au fait اللي نجمت نعمل شوية quelques années en parallèle و voilà. يعني ايناس، اليوم بالنسبة يمكن peut-être حتى اللي قاعدين يسمعوا فينا، les jeunes اللي يسمعوا فينا، اللي peut-être كانوا un peu rationnels في ال choix نتاعهم en quelque sorte، في التوجيه نتاعهم، في قرايتهم، يمشي الحاجة اللي peut-être متاكد انه بعد باش يخدم بها، والا يلزم حاجة اللي باش تكون فيها des les métiers de l'avenir كيما نقولوا احنا، ولكن finalement هو شنو يحب au fond في الاخر باش يغلبوا. معناتها الحاجة اللي تحبها هي اللي تغلب في الاخر، مش c'est plus معناتها la raison اللي prime mais plutôt le cœur. هذا هو. Alors انا تجربتي الخاصة هي انه معناتها وقت اللي اليوم معناتها باش مانيش نخدموا، كيفاش نقول، اليوم معناها عندنا une carrière، l'espérance de vie كبرت، عندنا une carrière devant nous، ما نقعدوش نخدموا حتى لين en espérant نهار نبداو في ال retraite نعملوا الحاجة اللي نحبوا عليها. انا les jeunes اللي نسمعوا فينا نقول لهم اللي يلزم تبعوا الحاجة اللي تحبوها، وحتى كان اليوم حبيتها وغدوه من الاخر بدلت رايك، فما زاده toujours une possibilité انك تبدل. L'essentiel ان نكونوا au quotidien نتاعنا فرحانين، نعملوا حاجة avec passion، حاجة نحبوها، خاطر حاجة اللي نحبوها باش on va la réussir. الحاجة اللي ما نحبوهاش باش نبدا نخدموا فيها على خاطر لازمنا Voilà. لازمنا نخدموا. نعيشوا وكل، c'est important، c'est bien sûr important، mais فما beaucoup de moyens ان هكا ولا هكا نلقاو حاجة اللي معناتها intermédiaire نجم نحبوها mais تدخل لنا الفلوس نعيشوا. اللي نحب نقول اللي زاد نعطيو ياسر اهمية لل choix الاولاني نتاع شنو باش نعملوا، alors que هو ما يسالش حتى كان من الاخر طلع مش هذاك اللي تحبه، ولا من الاخر بدلت رايك، ولا من الاخر avec l'expérience، خاطر زاده كي تبدا عمرك 20 سنة وخذيت الباك ومش عارف باش تقرا ومش عارف كذا، اقرا حاجه. Mais انا الحاجة زاده اللي ننصح بها اللي واحد يكمل، يعطي الحاجات معناتها فرصتها. يقرا، خاطر اللي نقراوه الكل، اللي نخدموه الكل يصلح لنا. حتى كان انا تو معناتها بدلت complètement de domaine، فما برشا عباد يعملوا حاجات قراب لبعضهم، يبدلوا dans l'intérieur d'un même domaine والحاجه، mais حتى وقت اللي تبدل complètement de domaine ديما يصلح لك اللي عملته، ديما تولي عندك une autre vision des choses par rapport عباد ما قراوش اللي قريتو انت. ديما عندك حاجة اللي تستفيد بيها. donc كي تعمل حاجة حاول تعملها للاخر وحاول تستفيد بها، حتى كان من الاخر تبدل وتعمل حاجة اخرى ما يسالش معناتها. يعني اليوم ايناس هنشيري، بالنسبة ليك، les jeunes اللي يسمعوا فينا، que ce soit باش يقراو هوني والا البرا، ديما انك تعطي الفرصة لروحك انك تخدم وتكمل في ال parcours اللي انت بديت فيه، وانه un double parcours est possible، voire حتى اكثر peut-être. Bien sûr، توا وخاصة توا قاعدين فيها برشا، y a beaucoup de double parcours. فما عباد يعملوها من الاول، يعرفوا روحهم يحبوا يعملوا double parcours، مثلا يعملوا une école de commerce ومن بعديك يعملوا un master في ال finance، ولا العكس، يعملوا une école d'ingénieur وبعديك يعملوا un master في l'école de commerce et cetera، باش يبداو عندهم une casquette un peu d'économie، de gestion. اللي هو فما برشا عباد معناتها من الاول مقرينها انهم يعملوا هكا ال double casquette، خاطر باش pour se démarquer sur le marché du travail. Mais هو راهو اي عبد ينجم غدوه معناتها يقرا وبعد يخدم وبعد يقول non، انا finalement نحب نعمل حاجة اخرى، حاجة اخرى، ماذا بيا اليوم نقرر نمشي domaine اخر et cetera. C'est possible et c'est même معناتها c'est presque devenu، باش انا نتخيل في الجيل الجديد ça va devenir un peu la norme، خاطر ما عادش توا الجيل اللي مثلا يعمل حاجة واحدة في حياته ويدخل شركة واحدة ما عادش يتحرك منها. Malheureusement on est dans اللي عباد تحب تبدل وكل شيء. Mais انا اللي نقوله كما قلت من بكري، معناتها اعطي فرصة للحاجات باش تنجم تاخذ منها انت، تستنفع منها ومن بعد تستعملها في الحاجة الجديدة اللي تعملها. معناتها مانيش قاعدة نقول للناس اقعد اعمل عام عام في كل حاجه، هذا هو. لا، loin de là، loin de là. ولكن كما قلت انت، peut-être انك tu sois ouvert معناتها على d'autres horizons، على حاجة اخرى. يمكن من تجربتك انك قريت وخدمت en parallèle، معناتها خدمت حاجتين اللي هما ما عندهم حتى علاقة ببعضهم في نفس الوقت. C'est possible، c'est possible انك وقت اللي تحب تبدل راهو c'est possible de le faire، c'est possible d'avoir un parcours اللي ما يكونش linéaire كيما الناس الكل وكهو، هذا هو. بالطبيعة c'est possible، c'est même très enrichissant اليوم، واليوم c'est encore plus possible que du temps اللي انا عاودت قريت، على خاطر il y a énormément de formations à distance، quasiment beaucoup d'universités حتى les plus classiques ولاو عندهم les formations à distance، les formations continues. C'est vraiment vraiment l'univers du possible et il faut juste معناتها اليوم دخلت فيها l'intelligence artificielle ودخلوا فيها برشا حاجات اللي هما معناتها يخليو الناس تنجم تتعلم برشا حاجات rapidement، تنجم تشوف زاده، خاطر زاده هو le plus important c'est de trouver الحاجة اللي نحبوا نعملوها، هذايا le plus grand du travail. هذا تنجم وقت اللي تنجم تعمل des petits cours à droite à gauche pour voir les petites matières، pour aller voir، explorer شنو الحاجات اللي انت تحب تعملهم. اليوم ايناس avocate fiscaliste، ترى روحها في carrière ها انا باش نكملها خارج تونس، والا فما هكا une vision، ولا فما هكا نقولوا احنا un programme، un projet انه يكون فما une relation ديما مع تونس هوني؟ Alors انا donc bon، قريت le droit قريته في فرنسا، donc le droit pour le moment je suis inscrite كان au barreau de Paris. ماذا بيا انا ندخل تونس، مازلت ما عملتش les démarches en tout cas pour le moment، و je pense que فما حاجات يشبهوا نجم نخدم في تونس. Mais انا pour le moment نخدم، عندي beaucoup de clients qui sont entre هما بيدهم entre تونس وفرنسا. انا حلمي اني نكون بين تونس وفرنسا، معناتها نخدم à la fois في تونس mais à la fois في فرنسا. Mais en tout cas اليوم عندي des clients qui sont هما entre les deux ونعاونهم pour voilà cette partie-là de la fiscalité، des droits des affaires في فرنسا. Et aujourd'hui معناتها هذايا حضوري في اللقاء تاع امبارح الدياسبورا نتاع l'ATUGE، mais aussi en général انا نحب ياسر نعاون les jeunes، نحب نعاون les associations. Les gens qui sont dans l'art, les gens qui veulent créer des startups. Donc ماذا بيا نعاون بلادي ونعطي حاجة لبلادي، خاطر معناتها انا قريتوني زاده من النمسا. Donc اليوم معناتها نحب نكون عندي ساق هوني في تونس، que ce soit باش نخدم، que ce soit باش نعاون، que ce soit ما نعرفش sous quelle forme ça va être، mais بالطبيعة معناتها je pense pas être la seule. الكل اللي autour de moi، la diaspora اللي برا، الكلنا عندنا هكا حنين تونس وماذا بينا نعاونوا نرجعوا، كل واحد à son échelle. Donc voilà، c'est un projet اني نكون بين فرنسا. شكرا ليك ايناس هنشيري، شكرا على الوقت اللي خليتونا، و bien évidemment كيما قلت لكم ايناس، الباب محلول، surtout مع le réseau ATUJOUAT. تنجموا تشوفوا اذا كانكم توانسة و entrepreneurs، عندكم شركات عايشين بين تونس وفرنسا، تحاولوا انكم تكونوا موجودين في الزوز بلدان، فرصة باش تنجموا تلقاو les recommandations ولا حتى les conseils nécessaires. شكرا ليك ايناس. احنا مازلنا مواصلين معاكم في le mois de la diaspora، كل يوم حتى le 31 اوت على راديو Express FM. بعد لحظات موعدكم باش يكونوا مع سهيلة في موجز للاخبار. بعد مواصلين معاكم باش نرجعوا لتونس ونحكيو على l'exécution du budget الى حدود شهر جوان 2024 مع المحلل المالي بسام النيفر.